جوج حوايج كنديرو traitement داخلي و traitement خارجي. باش توقفي التساقط ديال الشعر ننصحك ديري traitement داخلي و traitement خارجي. درتي غير traitement خارجي، ديك الزيت ديال anti-chute وداك الشيء ما يصلحش. ضروري خصك تاخدي مكمل غذائي باش يوقف لك التساقط من الداخل. راه داكشي علاش les grands laboratoires، لا في فرنسا لا في المغرب لا في l'Europe، كيهضروا على المكملات الغذائية anti-chute، يعني ضد التساقط ديال الشعر. علاش؟ باش كيوقفوا لك التساقط من الداخل. طبيعة الحال انا صراحة المكمل الغذائي اللي عجبني بزاف هو هذا laboratoire ديال laboratoire ديال تاغوما كابيليا. هذا علاش؟ حيت كيقوي الشعر من الداخل، بطبيعة الحال كيوقف لك التساقط من الداخل. ها اللي فيه مواد طبيعيه، فيه زيت اركان، شا في اركان، فيه الحريقه اللي هي l'ortie، وفيه la kératine اللي مهمة للشعر، وطبيعه الحال فيه الميتونين، فيه الزنك وفيه ال vitamine B. donc هذا بطبيعة الحال كيوقف لك التساقط من الداخل هذا، ياك؟ من بعد بطبيعة الحال خصك شي زيت اللي تقوي لك الزغبه على برا. علاش؟ حيت كاين العيالات بعض المرات كديرها ها كنت عندها خفيف غا كتمشط كتلقى الزغب. ما هو منين جاي؟ انا الشعر رقيق بزاف. هنا اش كندير؟ خصنا شي زيت اللي تقوي لينا الزغبه. اشنو معنى تقوي لنا الزغبه؟ يعني تغلط الزغبه، ماشي تطول الزغبه، لا ماشي تطول الزغبه، تغلطها. ها هو زيت حريقة هذا كيغلط الزغبه، هاي le diamètre ديال كيغلط. هاي زيت حريقة اللي معروفة طبيعيه، انا كنستعملها ديما. ها انتم، ها شوف شوف شوف، راه من شوف غير من التليفون غيبان لكم الشعر تبارك الله عندي قوي. ها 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 شي الزغبه كي دايرة، شي كيفاش كيتحرك الزغب. عرفتي كون كانت رقيقه غندير لها كتبان دغيا كيدخل الشعر، ولكن ملي كندير ها شوف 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 شوف، لاحظوا لاحظوا لاحظوا، ملي كنديرها شوف شا كيبان ثقيل بحال شي حاجه، بحال شي خيط تندوز على يدي على شي حاجة غليظه. ها ها شوف، اللهم بارك. مناش زيما زيت الحريقه اللي كنستعمل انا، هذه هي الوحيدة اللي كنستعمل شعري، الماء والزيت. ما كنستعمل حتى شي حاجة اخرى من غير الشامبوان والزيت، الشامبوان ديال الحريقه والزيت ديال الحريقه والماء، صافي. هاي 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 هاي. وطبيعه الحال الشامبوان ديال الحريقه طبيعي، ها هو حتى هو كيعاون في التساقط ديال الشعر ديال الحريقه. donc داكشي سميتو pack ديال الحريقه، حيت فيه الشامبوان ديال الحريقه، فيه المكمل الغذائي اللي تا هو فيه الحريقه اللي كيجينا من فرنسا، والزيت ديال الحريقه. donc هذا هو pack ديال التساقط ديال الشعر اللي غادي يهنيكم من التساقط ديال الشعر ان شاء الله بحول الله. العيالات راه داو بزاف، الا بغاو يكتبوا لكم commentaire الراي ديالهم في هذا ال pack هذا مرحبا بهم.